أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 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 আদান না, ঠিক আছে? ছোটগুল হবে জিব্বার আগা থেকে। আউযু বিল্লাহি মিনাশ من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم رحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم